واحد السيد خدام في مزرعة عند واحد خونا بوك وحبه، كيخدم من نيتو، وفي واحد النهار ما جاش يخدم. هو يقول داك المزرعة مع راسو يمكن ما جاش حيت الخلاص اللي كنعطيه كل نهار ناقص، وقرر يزيدو الغد ليه. والغد ليه فاش جا وخدم عطاه الزيادة وخداها بلا ما يدير حتى شي رد الفعل. والغد ليه غيتفاجئ مول المزرعة عاوتاني ان داك السيد ما جاش واخا زادو، هو يقرر فاش يعاود يجي ينقص ليه. وداك الشيء اللي طرا الغد ليه، جا خدم وعطاه الفلوس ناقصه، شد عاوتاني وما قال والو، حنا راسو زاد بلا شي ردة فعل. هو يتعصب من المزرعة ويقول ليه شفتك انت زدتك ما فرحتي ما شكرتيني، وملي نقصت ليك ما تقلقتي ما لمتينيش. سكت شوية داك الراجل وجاوبو وقال ليه نهار ما جيتش كانت مراتي ولدات ووقفت معاها، وملي رجعت خدمت وزدتيني قلت الله عطاني رزق المولود جديد، وفاش نقصتي ليا كنت غيبت حيت مات ليا الولد، وقلت كان رزق.